اهلا بيكم. فيديو النهارده بقى انا هتكلم ان شاء الله عن تطعيم الميكروب السحائي. تمام، احنا اتكلمنا قبل كده في الفيديو اللي فات عن الميكروب السحائي، يعني ايه، يعني التهاب الاغشيه السحائيه او الحمى الشوكيه، ايه اخطارها وايه اضرارها على الطفل، وعرفنا ان هي مضره جدا، ممكن تاثر على النظر، على السمع، على المنتال، على القدرات العقليه عند الطفل نفسه، ممكن تؤدي الى غيبوبه، لا مرض خطير، مرض عنيف على الاطفال. فلازم كان يبقى ليه تطعيم، وعشان كده انا عملت الفيديو اللي فات، بحيث الفيديو ده الناس تهتم عشان تبقى عارفه يعني ايه اهميه التطعيم بالنسبه لي، وقد ايه ان احنا لازم نسعى كلنا ان احنا نديه لاولادنا. هو تطعيم اضافي مش موجود في الصحه، فلازم انا اجيبه من بره. طيب التطعيم كان زمان في تطعيم اللي هو المناكترا، اللي هو الموجود في المصل واللقاح، ده بيتاخد من اول 9 شهور لسن سنتين. التطعيم عباره عن جرعتين، ما بين كل جرعه والثانيه ما يقلش عن 3 شهور. طيب نزل تطعيم جديد، وده اللي انا عامل عشان الفيديو مخصوص، اسمه نيمنريكس. التطعيم دوت انا جبته، لفيت عليه شويه بس في الاخر لقيته خلاص موجود، اسمه نيمنريكس، هو عشان لسه جديد فمش منتشر شويه. تمام. طيب ده مسموح من سن الست اسابيع، بنديه من 6 اسابيع ل 6 شهور للطفل. لو الطفل في المرحله العمريه ديت بياخد جرعتين، ما بين كل جرعه والثانيه شهرين. طيب لو وبياخد جرعه بعد السنه. طيب لو الطفل عنده من 6 شهور لحد سنه بندي جرعه واحده وجرعه تنشيطيه بعد السنه، ولو الطفل معدي السنه بندي هي جرعه واحده بس. خلاص، جرعه واحده بس، ما فيش جرعه تنشيطيه. يبقى من 6 شهور، من 6 اسابيع ل 6 شهور جرعتين، ما بين كل جرعه والثانيه شهرين، وجرعه بعد السنه. من 6 شهور لسنه جرعه واحده وجرعه بعد السنه، والطفل لو بعد السنه بندي جرعه واحده بس. المناكترا كان بندي جرعتين، ما بين كل جرعه والثانيه 3 شهور، اللي هو المناكترا، وجرعه ومفيش جرعه بعدها. او لو الطفل معدي السنتين بندي جرعه بعد جرعه واحده بس. المناكترا لما بيتاخد المفروض ان هو بالطريقه ديت، بس بعد 4 سنين بيبقى الطفل ممكن معرض تاني، فلو عنده احتمالات للتعرض للعدوى ديت، او في حد حواليه عنده جاله العدوى ديت وفات 4 سنين، ممكن ناخد جرعه تنشيطيه تاني. وبكده يكون فيديو النهارده خلص. يا ريت اللي عجبه الفيديو يعمل اشتراك او سبسكرايب للقناه، واللي ما يعرفش بنفتح اليوتيوب وبنكتب اسم القناه من هنا، بنكتب افهم طفلك دكتور اسلام عزام، بيطلع لنا اسم القناه بنختارها، نعمل سبسكرايب للقناه، بنفعل زر الجرس، بنضغط عليه وبنختار اول عشان يوصلنا كل الفيديوهات الجديدة. وما ننساش نعمل لايك وشير للفيديوهات. نختار فيديو زي كده، نضغط على لايك من هنا، نضغط على شير، ونختار هنشيره على الواتس او الفيس. طيب الفيديو دوت بقى انا حبيت اتكلم عن روشتة اللي احنا بنكتبها للطفل